Assalamu alaikum la famille, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في une nouvelle vidéo ديال لا مونطونط. كما شفتوا افونتيير حطينا ان بالي 6 بيس، يعني كانت فرصة العمر سواء اون دوبلي لا ميز ديالنا سواء يمشي كلشي. لوتي كدخل كنا عطينا ليفربول ضرب نوبات، ربحات ليفربول 5-3. عطينا فيورنتينا بلوس دو التيرناتيف ا سون هانديكاب سال الماتش 0-0 دونك دخلات، يعني لو دوبلومون ميز ديالنا دخل او كالم، دوبلنا فلوسنا. يعني ريمونتادا باقا خدامة ترونكيل. اليوم عاوتاني كاين ان برونوستيك، كاين بلوتو 3 شوا، اون كود ديال 1.44 اون كود ديال 1.72 اون كود ديال 2 اي كالك. المهم سو سون تقريبا سي لو ميم شوا، غير هو كل شوا لي بلو فيابل على لوطر. هانتوما تشوفوا معايا لو برونوستيك اللي غادي نعطيكم، وديك الساعة يكون خير. دونك نمشيو البات 365. بيان سور اليوم مكاينش لو شوا كتير، راكم عارفينو. هانتوما في اللي جيتو تشوفو كاين دو كونط زافيش، كاين لاستي ميلون اتلانتا، وكاين بي اس جي سانت اتيان فينال ديال لا كوب دو فرانس. صافي ابار سا مكاينش غون شوز في الفوت. دونك حنا لو ماتش ديالنا اللي غادي نتبازاو عليه اليوم هو لاستي ميلون كونتر اتلانتا. بيان سور هاد لو ماتش هذا راكم عارفين سيت ان ماتش اونتر لاستي ميلون كلاسي 6 كونتر لاتالانتا كلاسي 2. لاتالانتا لعبة على السيريا، مازال عندها اون بتيت شونس باش دير لا سيريا. عندها 6 بوان ديكار بينها وبين لا جوفونتوس اللي هي الاولى، عندها 74 بوان. باغ كونتر لاستي ميلون لعبة على اون بلاص كاليفيكاتيف بور لا يوروبا ليغ. حتى هي تقريبا اللي كاليفي، حيت نابولي 7 ديجا تكاليفيات حدات لا كوب ديتالي. دونك لاستي ميلون لعبة على اون بلاص بور لا يوروبا ليغ. لي بلاتفورم ديال لاستي ميلون الي اون توب دو توب ديال لا فورم ديالها، سورتو ابخي لا ريبريز ما خسرو حتى شي ماتش. غاس سور 3 فيكتوار، ربحو جوفونتوس، ربحو لازيو، ربحو لايس روما. دونك لي غون زيكيب ربحوهم تقريبا كاملين. ماتش الاخر ربحو ساسولو 2-1. دونك لي بلاتفورم ديال لاستي ميلون واعرة بزاف. اون فاس لاتالانتا حتى هي الي اون فورم، حتى هي ما خسراتش دوبوي لا ريبريز. لي دو دانيي ماتش ديالها هي كانت عوداتنا على دي ماتش فيهم بيوتا بزاف، مي لي دو دانيي ماتش بجوجهم طلعو موان. ضد فيرونا كانوا تعادلو 1-1، و كونتر بولونيا كانوا ربحو 1-0. ولكن هاد لي ستاتيستيك كاملين اللي قلت لكم ما غينفعونا في حتى حاجه في الاناليز ديالنا، زعما في لو شوا ديالنا، ميز ابار لو ستيل جو ولا لا تاكتيك اللي كيلعبوا بها لي دو زيكيب. يعني سو سون دو زيكيب اللي كيلعبوا ان جو اوفونسيف بزاف، كيلعبوا على لاطاك، كيلعبوا على الجناب، يعني كيلعبوا على لي زيلي. دونك في لو ماتش تيكونوا بزاف ديال لي سونتر، تيكونوا بزاف لي زوكازيون من الجناب، تيكونوا بزاف ديال لي تير. سكيفي غيكون عندنا ان ماتش نورمالمون et logiquement ouvert. ماشي ضروري يكونوا البيوت بزاف، حيت الان جو اوفر يقد يكون الجو اوفر بلا بيوتا. ديزولي تقطع ليا لونجسترومون بسبب ان ابيل. المهم قلت لكم لو جو تيكون اوفر في هاد عند لي دو زيكيب. الا مشيتو لي ستاتيستيك ديالهم ديال لي تير كادري و لي كورنير تلقاوهم ديما طالعين. دابا غنتكونسونطراو على الشوا ديالنا اللي هو لي كورنير. دونك اليوم ما غاديش نلعبو لو ريزولطا فينال، ما نلعبوش بيوت، ما نلعبوش باش بويلدر، ما نلعبوش ازيان هانديكاب، نلعبو على لي كورنير. بون هاد لي ماتش كيما قلت لكم في الاناليز تيكون فيهم بزاف لي زوكازيون، دوكو تيكونوا بزاف لي كورنير. لا موين ديال دونك لا موين كيما قلت لكم هي مينيموم نورمالمون هي 8 كورنير با ماتش، تهضر على لي دو زيكيب في كل ماتش ديالهم. دونك اون موين ديال 8 كورنير كتمشي حتى بلوس كو 10 كورنير. حنا اليوم لا باز ديالنا ولا لو برونوستيك بلوتو بلوز او موان فيابل هو اوفر 8 كورنير، كوت ديال 1.44.
Deuxième choix ديالنا هو اوفر 9 كورنر يقد يدخل حتى هو كوت 1.72. ولو troisième choix ديالنا هو اوفر 10 كورنر كوت 2.20. دونك هذا لو بروميير برونوستيك هذا فيابل، يعني نقدروا نقولوا ليه في لا فيابيليتي واحد 80%. لو دوزيام واحد 70%، ولا troisième واحد 55%. دونك نتوما ولا واحد يشوف شنو اللي مسلكو. ديجا دوبلنا لا ميزيانه، دونك الا لعبنا مثلا داكشي اللي دوبلناه في لو داني ماتش 1100 تعطينا 1588. الا لعبتو اوفر 9 كورنر غادي يعطيكم 1900. وإلا لعبتو اوفر 10 كورنر يعطيكم 2200 بلوتو 2400 1600. دونك فوالا عندكم لو برونوستيك ديال اليوم. نتوما شوفوا على حساب لو ريسك اللي بغيتو تاسيغيو لعبوا لو بروميير شوا ديال اوفر وي كورنر. بغيتو تريسكيو شويه ولا بلوتو لو جو هو هذا اصلا، يعني يقد تجروي كورنر ما يدخلوش. المهم حنا اون سو باس سور اون اناليز. راه بزاف د الناس غادي يعطيو هذا لو برونوستيك هذا، سورتو الناس ديال فرنسا، حيت ديجا جي دي ديسكسيون مع سيغتان برونوستيكور فرونسي قالوا لي كونكو يقدروا يبوستيوهم. المهم انا عطيتكم لو شوا ديالي، عطيتكم لو برونوستيك بلوز او موان فيابل حتى لو برونوستيك ريسكي. دونك اليوم غنساو لو ستريس ديال لي ماتش بيوتاكو البيوت ريزولطا فينال. اليوم غنكونسونطراو لي كورنر. جيسبر ان لو شيك غادي يدخل ونكملوا ريمونطادا ديالنا باش نكملوا رحله المليون. بون كوراج لا فامي، جيسبر ان لو شيك يدخل وفرصانا. ما تنساوش un maximum de like, un maximum de commentaires pour la motivation, pour le soutien. Force.